أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نستعينك. اللهم إنا نستعينك. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك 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 ونؤمن بك ونؤمن بك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونتوكل عليك ونتوكل عليك ونثني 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 عليك الخير عليك الخير عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونشكرك ولا نكفرك ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك ونخلع ونترك ونخلع ونترك من يفجرك من يفجرك من يفجرك اللهم إياك اللهم إياك اللهم إياك نعبد ولك نصلي نعبد ولك نصلي نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك ونسجد وإليك ونسجد وإليك نسعى ونحفد نسعى ونحفد نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونرجو رحمتك ونرجو رحمتك ونخشى عذابك ونخشى عذابك ونخشى عذابك إن عذابك إن عذابك إن عذابك بالكفار ملحق بالكفار ملحق بالكفار ملحق اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى
ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق صدق الله العظيم. أعوذ بالله من